تعالوا هنا مع بعضينا نشوف بعض حالات النيمونيا المشهورة. وعندي كيس اوف نيمونيا وحصلت بلس انها في يونج هيلثي ادلت. ده افكر اعالجه بايه؟ دي غالبا تبقى حاجه اسمها كوميونتي اكوارد نيمونيا، ووجدوا نسبه ليست بقليله منهم ريزيستنت للبنسلين. يعني في حالات مايكوبلازما، في حالات كذا، كل دي ما بتستجيبش البنسلين. فأأمن حاجة إن إحنا نكفر هنا لو حالة أنا مش عارف إيه. طبعا إحنا بنخضع في الواقع لللوكال يعني انفايرمنت بتاع البكتيريا. لو في بكتيريا معينة معروف إنها ريزيستنت الحاجة، مش هدي الحاجة دي أوكي في منطقة معينة، وده قواعد الطب العادية. ولكن إذا لم يكن هناك شيء معين يمنع، أنا أعلم إن الكيس اوف نيمونيا في يونج هيلثي أدلت دي احتمال تبقى مايكوبلازما، احتمال تبقى مش ففي احتمال ما تستجيبش للبنسلين. ولذا من الافضل، هو البنسلين هيكفر كتير قوي، ولكن من الافضل ادي برود سبيكترم تاني بس ايه يقدر يشتغل حتى على الحاجات اللي مش بتستجيب قوي للبنسلين. في الكوميونتي اكوارد نيومونيا اللي بنشوفها في يانج ادلت، ودي ايه يانج هيلثي ادلت بتحصل لهم دي، افكر في دوكسي سايكلين الفيبرامايسين من احلى ما يمكن فيها، لانه هيكفر اكتر من تايب اوف اورجانيزمز انكلودنج اللي هي البنسلين اللي ما بتستجيبش البنسلين اساسا، ودول بيمثلوا على الاقل 25% من الحالات. فانا لما ادي دوكسيسايكلين بكفر الحالات التقليديه زائد الاورجانيزمز اللي هي بتمثل ربع الحالات ومساحات اكتر في لما بتيجي في يونج هيلثي ادلت لا تستجيب للبنسلين. فالدوكسيسايكلين هيكفر الاثنين، وده الاختيار اللي يتم هنا كانتي بايوتيك في نيومونيا يونج هيلثي ادلت. يقول لك تختار ايه؟ نختار ايه؟ دوكسيسايكلين ايه على طول الاتجاه، ما تروحوش للبنسلين. ونشوف السؤال اللي